عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بقى هنكمل بقية المجلس اللي احنا عملناه. فأنا مثلا أنا هحط، احنا نسينا نحط هنا الأباليك. فهنيجي هنا عند نماذج، هنيجي عند اللايت الإضاءة، وعند الجزء دوت الخاص بالإضاءة بتاعة الحوائط، وهنختار بقى شكل كده. تعالوا ندور كده على حاجة كويسة. أنا هختار الإضاءة دي. ماشي، خلاص احنا حطينا هنا، وهنا هنحط اكسسوارات. إمم. بصراحة أنا لغيت الحاجات اللي إحنا عملناها المرّة اللي فاتت، حاسّاها مش عارفة، ما حسّيتهاش. فهاجي هنا، أنا هاعمل الجزء ده، هاحُط هنا، هنعمل هنا بيت نور، يعني تبقى حاجة خفيفة كده، هنا إضاءة وهنا إضاءة. طيب تمام، خلّينا نختار الأول بقى نختار الأرضية. فأنا بافكّر إن أنا أحُط الأرضية اللي هي باركيه. فعندي حاجات كتيرة جدًا، فلو عملنا كده، تعالوا نختار ده كده نشوف. بُصّوا، لذيذة، بس لأ، ممكن نختار حاجة تانية. حاسة إن دي هتبقى لطيفة أكتر. ماشي، إحنا هنختار مثلًا الشكل ده. هنا أنا ناوية يعني إن أنا أحط هنا إضاءة، تبقى الصورة دي عادي جدًا، وهنحط إضاءة. فهنيجي عند الsearch هنا ونعمل شريط الإضاءة أو light strip. هنكتبه بالإنجليزي كده light strip. فهييجي لنا أشكال بقى كتيرة جدًا. بُصّوا الشكل ده، أو أنتم لو دوستوا هنا هتلاقوه. فهو الشكل اللي في إيدي ده، وهاقوم رافعاه بقى، وهنعمل له copy. شايفين؟ طيب تعالوا بقى نختار العفش. فهنيجي عند نماذج، وهنختار هنا. طبعًا إحنا عايزين العفش بقى بتاعنا شكله بقى new classic، مش modern ولا حاجة، لأ هو new classic. عندي بقى أشكال كتيرة جدًا من الصوفا. فإحنا ممكن، بُصّوا ده شكلها لذيذ، بس مش، أنا شُفت حاجة عجبتني، ده حلو أوي. طبعًا عادي بنختار الmaterial. إحنا هنحطه كده بقى، نعمل وضع ال2D عشان نضبّط الدنيا أكتر. نحط واحدة تاني هنا، ونعمل نفس الكلام واحدة هنا، ونعمل نفس الكلام واحدة هنا. طبعًا هي مش باينة دلوقتي، يعني هتبان أكتر لمّا نيجي بقى نضبّطها. نيجي عند برضه الmodels، وهنختار ترابيزة بقى تبقى في النُص كده بينهم. الترابيزات الجانبية دي بنختار من هنا نوع الترابيزة اللي إحنا عايزينها. فعندي اللي إحنا ممكن نختار هنا الstyle على حسب ما إحنا عايزين يعني، بس أنا عايزة الكل يعني عادي، عادي. أنا عجبتني الترابيزة دي، حطيتها هنا وهنا، وهنجيب برضه شكل كده معين من الكراسي، يبقى يعني مناسب أو لايق على الجزء ده.
أنا اخترت شكل الكراسي ده، اللي هو ده، حطيته هنا. ممكن نيجي هنا نطبع واحدة طبعا الجزء ده. أنا ببقى عايزة أطلع حاجة لورا، أجيبها قدام، أجيبها هنا. من خلال الأسهم ديت بتجيب لي الاتجاهات ايه معينة، اتجاهات معينة، وأنا بختار. يعني مثلا همشيها كده، همشيها كده، أجيبها فوق، أجيبها تحت. فمن خلال السهم، شوفوا السهم ماشي ازاي وامشي معاه. خلاص. وتعالوا نعمل سجادة كده، ان شاء الله نخلصه النهاردة بإذن الله. فعندي أشكال كتيرة جدا. حلوة دي، عجباني. طبعا احنا بنغير الماتيريال عادي زي ما احنا عايزين. احنا بنشوف كده مؤقتا بس الدنيا هتبقى عاملة ازاي، وطبعا احنا هنغير لون الستاير ديت. تمام. هنجيب بس اللي هي الترابيزات اللي هي بتبقى ترابيزات القهوة. هنيجي هنا، هندوس هنا، هنجيب ترابيزات اللي هي بيبقى محطوطة عليها في النص كده قهوة. فأنا عجباني مثلا الشكل ده، بس ممكن نصغره شوية. هنعمل منه 2 مثلا. أنا حاسة إن الجزء دوت مش عارفة، أنا حاسة هل أنا هلغيه يعني. هلغيه وهنعمل شكل تاني عليه خالص. أجيب القوالب الجاهزة دي، بس هنلغي الجزء ده كمان. ممكن نجيب شكل زي كده مثلا نحطه هنا. احنا عاملين اللي هو نظام نيو كلاسيك، يعني ده مزيج من ده وده يعني. انا اخترت مثلا هنا يبقى فيه الشكل ده، حطيته هنا. ممكن اللون بتاع الباب لايق اكتر، فانا ممكن احطه كده. يعني هجيب الماتيريال اللي على الباب دي هحطها مكان الخشب اللي موجود ده. ممكن احط هنا كونسول. هنيجي هنا كونسول، هنا يتحط هنا يبقى لطيف قوي. فعندي اشكال بقى كتيرة. مثلا لو اخترنا حاجة زي كده، ونحط بقى شوية زرع. صغرها شوية. نبي- انا شايفة ان المجلس ده جميل بس لسه هنغير طبعا الوانه. فانا بغير اللون ازاي؟ مثلا انا عايزة اعمل اللون الكنب دوت، عايزة اعمل لون الكنب ده اخضر مثلا او ازرق مثلا. مثلا نيجي عند الكنب، فبقول له عايزة اللون الازرق، اختار لون ازرق. فبيجيب لي كل حاجة باللون الازرق اكتر، يعني الكنب اللي بيبقى باللون الازرق. فانا اختار مثلا بصوا عندي الشكل ده، عندي اللون ده. فأي لون عاجبني، فأنا مثلا عندي اللون ده عاجبني، فأنا هطلعه كده بره خالص، وأجي هنا عند أدوات. تمام. وأقوم مختارة، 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 مختارة. هاجي مثلا عند اللون الرمادي، فأنا عايزة مثلا لون الكنب، لون الكراسي رمادي. فهختار مثلا اللون ده برضو حلو، فهختار كده. وطبعا ممكن نغير كمان في اللون اللي هنا.
وممكن الجزء ده نحط فيه برضو أباليك من هنا. تعالوا نعمل ريندر ونشوف. لا، انا ما خدتش بالي خالص اللون الخلفيه اللي ورا، فاحنا ممكن نغيرها خالص. هنيجي هنا طبعا عشان فيها اخضر فمش هتبقى لايقه على الكنب، فاحنا ممكن نغيرها نخليها حاجه زي كده مثلا. فبنفس الطريقه هنحطها في اي حته هنا، وهنقوم بس طبعا. تمام. طيب تمام، يلا تعالوا. ممكن كمان نغير هنا، بدل ما هو اللون ده، او ممكن اللون ده هنا الرمادي ده حلو. مثلا اللون ده. شايفين الفكرة إيه؟ الفكرة اللي أنا أي ماتيريال عاجباني من برّه، سواء بلوك من برّه، بدل ما أدخل بقى أنا ممكن أعمل كده، أدخل أدوس على الكنبة دي، أعمل edit material. ماشي، وبادخل من جوّه أختار بقى مثلًا نوع قماش معيّن وأغيّره زي ما أنا عايزة، أو ندوس على القماش. فأهو عندي الفانيلا، عندي نوع القماش عندي حاجات كتيرة جدًا. يعني برضه اللون ده حلو، فأنا لو عملته كده يبقى حلو، إيه رأيكم؟ لو دوست على اللون الأزرق عشان بحيث اللي هو يجيب لي الأزرق بس، فهيجيب لي. إمم، شايفين؟ عندي مثلًا مش هاحدد نوع قماش معين، فبادخل هنا وأقول له عايزة ألوان زرقا، فبيجيب لي أنواع كتيرة بقى من أنواع الأقمشة. وأعمل خلاص. فهنا بيقول لي يعني أنتِ عايزة القماش في الكل والّا لأ، فأنا هاشوف على حسب بقى، بس أنا شايفة إن اللي فات كان أحسن، فهارجّعه تاني. تعالوا نشوف كده الدنيا عاملة إيه دلوقتي مؤقتًا. هنعمل render بسيط، فهنيجي هنا عند الكاميرا. تمام. وهنيجي هنا عند الجزء ده اللي أنا أعمل أنا render بإيدي، فهادوس هنا. عايزاه الrender يبقى الصبح، فهادوس كده. تعالوا أقول لكم بقى الrender اللي أنا باعتمده، وأنتم كمان اعتمدوه معايا. أول حاجة أنا هامسح كل ده. هامسحه إزاي؟ shift وأعمل وأسحب كله مع بعض. بس ممكن نسيب الشمس، اللي هو السهم ده. ماشي، وهامسحه. خلاص، أول حاجة أنا عندي هنا الشمس دي، اللي هي السهم اللي برّه دي، هاعملها على الآخر خالص 6000، وهاعملها بيضا. ماشي، واشوفها كده، أدخل كده من جوّه. عايزين نطوّلها للآخر خالص. خلاص، خلاص. هنيجي السهم اللي إحنا مدخّلينه شمس ده، هنعمل واحد منّه تاني copy. ماشي، بس هنصغّره طبعًا، وهندخّله كده جوّه. يعني بُص هيبقى على السهم ده بالضبط. ماشي، بس طبعًا هنصغّره. ماشي، هنصغّره. وهنقلل شدته طبعًا، فهنعملها شدته مثلًا على 300. وهنغيّر لون الشمس، هيبقى على orange كده. وهنعمل سهم تالت، يعني إحنا كده دلوقتي عملنا 3 أسهم للشمس، وهنصغّره. نصغّره أصغر من التاني، وهنقلل شدته تبقى 150 مثلًا. ماشي، خلاص إحنا كده عملنا الشمس. هنيجي عند الجزء بقى بتاع الشمس.
هتدخل الشمس هتبقى داخلة لحد فين بالضبط، فهنجيب الشمس دي كده اتجاه هنا. خلاص، هندخلها للآخر مثلًا. خلاص، هنا عايزة الشمس ارتفاعها قد إيه، يعني هتبقى نازلة عاملة إزاي، فأنا باعملها دايمًا 38، أقل من ال38، يعني من 38 لأقل لحد ال30. عايزين شدة الشمس، الظل بتاع الشمس عايزة شدتها قد إيه، فأنا هاعملها 300 أو 350. تمام، عايزاها على إيه، فأنا هاقللها شوية. خلاص، هاجي هنا هاجيب آخد أي rectangle، فأهو ده الrectangle بتاعي مثلًا. ماشي، وهاعمل لونه على يعني أبيض، بس مش اللي هو الأبيض أوي ده، أعمله شدته على 300. هاجي هنا هاعمل circle في النُص كده، الcircle بتاعتها دي هاجيبها كده في النُص، تقولي لي بتعمل كده ليه، هتفرق معاكم جدًا. وهنعمل الcircle 200، أو ممكن نزودها شوية 300 أو نعملها 350 برضه. بس أنا باعمل الإضاءة بتاعتي كده. طب تعالوا نشوفها، نعمل لها render كده مؤقت، هنعمل بانوراما كده في النُص، ونعمل render بجودة قليلة شوية. السلام عليكم. خلاص إحنا كده عملنا الrender. أوكي، خلاص. خلاص إحنا كده ده الrender بتاعنا المبدئي، طبعًا ده بجودة مش قوية أوي، بس أنا شايفة إن هو كويس. بس حاسة إن الستارة دي عايزاها تبقى أفتح، مش حاباها باللون ده، فإحنا ممكن نخلّيها كلّها بنفس اللون ده، يعني اللون البيج ده نخلّيها بنفس اللون ده. وهنا برضه هنبتدي نحط إكسسوارات، ممكن نحط هنا مراية برضه. بُصّوا، حطيت شكل المراية دي، ماشي، وهنكبّرها بس شوية. تمام، حطينا هنا إكسسوارات و وبرضه حاسة إن اللون ده عايزة يبقى فاتح، حاسة برضه اللون الأزرق ده ممكن يبقى أحسن شوية، فهنجيبه كده برضه برّه خالص. هو ليه صغير أوي كده، نكبّره بقى. ماشي، هنجيب هنا من أدوات الفرشة دي، فهنختار الجزء ده ونحطه هنا، وتعالوا بقى نشوف هيبقى عامل إيه. يلا. خلاص، بصوا، أنا شايفة إن كده ألطف كتير وأهدى، حاسة إن اللون ده كده أحسن كتير. هنبتدي نخرج بقى الصور بس كده. وأنا غيرت نوع الترابيزات اللي هنا، لأن دي كانت البلوك عليه منبه، فطبعا مش ممكن إن هو يبقى في منبه هنا، فغيرت شكله يعني. تمام، وغيرت الماتيريال اللي هنا، عملتها معدن، الجزء ده معدن زي دي. وهطلع الصور بقى دلوقتي، واعمل برضو لفة كده بانوراما واوريها لكم. ودي تبقى نهاية الفيديو، بس هوريها لكم في الاخر ان شاء الله.